نبتدي الفيديو ده. هاي بنات، انا اسمي منت، واليوم هنتكلم عن الحواجب والاسئله اللي بتجيلي عن الحواجب. بس قبل ما ابتدي عايزه اقول حاجه صغيره. انا بعدت نفسي من الكاميرا عشان شفت كذا تعليق بيقول ان انا قريبه قوي من الكاميرا. انا قريبه من الكاميرا عشان حاجه واحده بس، عشان اوريكم المنتج ازاي بيبان على الوجه، وان ازاي بيبقى اطلاله حلوه وايه لذيذه. لا بس فعلا نبتدي بجد وابتدي الفيديو بقى ونخش في الموضوع. بتجيلي اسئله كتير قوي عن الحواجب، بحب دايما ارد عليها على الانستغرام، وفي حته تانية برضو بكتب ارتكلز عن الموضوع ده. بس اهم حاجه عايزه ارد على اسئله هنا كمان. فزي ما انتوا عارفين او مش عارفين، انستغرام عمل ابديت جديد، حاجه اسمها questions دي بتدي فرصه للناس تسالك اي اسئله. فبالنسبه لي بتجيلي اسئله عن الحواجب، وجات لي اسئله كتير جدا، فقررت ان انا ارد عليها على الانستغرام واسيب شويه ارد عليهم هنا، عشان انتوا كمان تعرفوا ايه الاسئله اللي بتجيلي وتستفيدوا من الاجوبه كمان. زي ما انتوا شايفين بخش على الانستغرام بتاعي، وحطيت في الهايلايت ستوريز حاجه اسمها براو كويشنز، يعني كل الاسئله بالانجليزي والعربي والاجوبه بتاعتها كمان، عشان برضو لو حد عايز يستفيد ويشوف حاجه تانية ممكن يخش على الانستغرام بتاعي ويشوف كل الاسئله والاجوبه. حد بيتكلم في التليفون على السبيكر كمان. يلا مستعدين تركزوا معايا. انا واحده قالت لي انا استعملت الملقاط وشلت شعر كتير جدا، ودلوقتي مش شايفاهم ان هم بيطولوا او زي زمان، اعمل ايه؟ مفيش قلق. ما تقلقيش، عشان لو استعملتي البرافو كونديشننج برايمر. ثانيه واحده اجيب لكم البرافو كونديشننج برايمر عشان تشوفوا هو شكله عامل ازاي. اوكي، رجعت لكم وجبت لكم معايا كل حاجه عشان اوريها لكم وانا بصور. فطبعا لكل واحده بتشتكي من حواجبها خفاف وعايزه تقلهم اكتر، استعملي البرافو كونديشننج برايمر ده قبل ما تنامي والصبح كمان كروتين، وهتشوفي النتائج بعد 21 يوم. دي اجابتي للسؤال اللي جالي. سؤال برضو جالي ان واحده بتقولي ان عايزه تعمل لوك فيذرد، ازاي تثبت الشعر يبقى لفوق وفي نفس الوقت يبقى عندها براو ستايل حلو للحاجه. السؤال سهل والإجابة أسهل. بنصحك تستعملي ال 24 hour brow setter gel، بيثبت الشعر لفوق ويخليكي عندك اللوك الفيذرد اللي انت عايزاه. وده يكون إجابتي للسؤال اللي هي سألتهولي. ننتقل للسؤال التاني. واحدة سألتني سؤال حلو جدا. طبعا زي ما انتوا عارفين في بنفيت براو بار بتعملي واكسنج للحواجب وتخليها شيب يبقى حلو ولذيذ. لازم تستني 3 أسابيع عشان تدي وقت لحواجبك يطولوا وينمو. فهي واحده بتقولي اعمل ايه في الفتره دي، عشان ساعات الشعر قصير شويه بس يكون باين. انا انصحك ما تلمسيهمش وتجيبيش الملقاط، عشان لازم تسيبي وقت للحواجب يعني يطول وينمي وشكله كثيف. انصحك تستعملي الهاي براو جلو بنسل او الهاي براو نفسه، اعمليه تحت الحاجب عشان تغطي اي شعر باين، وده بيخلي الحواجب شكلهم نضاف وشكلهم فعلا حلو لغايه لما تاخدي الابوينتمنت بتاعك التاني وتظبطي الحواجب تاني. اهم حاجه تبعدي عن الملقاط وتخلي حواجبك ينمو وشكلهم كثيف. سؤال تاني قال ازاي ارسم الحواجب بطريقه طبيعيه. ده سؤال يعني من ضمن الاسئله اللي بتجيلي كتير جدا. وعشان تعملي الحواجب بشكل طبيعي تستعملي Precisely My Brow بنسل الاول وتدمجي الحاجب بعد كده بالفرشه. ده بيخلي كل الخطوط الحاده بيخليها شكلها طبيعي وبيدمج المنتج مع الحاجب. عشان املى الحواجب بشكل طبيعي جدا باخد Precisely My Brow بنسل وابتدي املى باستعمال شعرات صغيره، وباخد الفرشه بعد كده وادمج كل اللي انا عملته عشان يبقى شكله طبيعي للحاجب. سؤال مهم جدا جالي، واحده تقول لي ازاي اعرف فين الحاجب بيبتدي وفين نهايه الحاجب. طبعا ده مهم جدا عشان ده بيأسس شكل الحاجب المثالي لوجهك. فطبعا بحب استعمل البنفيت براو مابينج تول. اول حاجه بعملها بحدد فين بدايه الحاجب. باخد البراو مابينج تول زي ما انتم شايفين على الانف وابتدي املى الحاجب.
مش هكمل الفيديو كده اكيد، بس عايزه اوريكم طبعا ان ده البراو مابينج تول في بنفيت بنعمله ازاي. في اي بنفيت براو بار بتزوروها بيعملوا البراو مابينج تول كخطوه توريكم ان ده شكل الحاجب المثالي اللي يليق بالوجه. حد يكلمني؟ ثانيه واحده. الو، هاي، بصور بس دلوقتي، هكلمك بعدين. ونكمل رد السؤال يا جماعه، نفسي والله اكمل. من ضمن الاسئله اللي بتجيلي كتير بس حلها بسيط جدا، هو دايما بيجيلي اسئله عن اثر الجرح. يعني ايه؟ في واحده يكون عندها اثر جرح في الحاجب وعايزه تملاه عشان يكون شكل الحاجب متكامل، فتعمل ايه؟ احنا عندنا في بنفيت عندنا كولكشن كله عن ادوات واقلام الحواجب. كل الحاجات دي وكل المنتجات بتساعد على ملء الفراغات حتى اثار الجرح. خلاص رد على اسئله الحواجب. ولو عندكم اسئله كمان سيبوها لي في التعليقات تحت او ابعتوا لي على الانستغرام، برد على المسجات وبحط الاجوبه على الستوري كمان. لازم حد يضحك بصوت عالي وانا بعمل النهايه كالعاده. واشوفكم تاني في فيديو قريب ان شاء الله. باي.